السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم. كما وعدناكم كما قلنا لكم، مور العصر كل يوم تدخل سلعه. اروح انا ابراهيم demandيتو السلعة الرقيقة، هاي لك خاوتنا، ورينا صور الله، هاي لك المواقف. دور دور لهنا. السلعة الله يبارك، هاي السلعة. اسماعيل هيا منا مهدي، انا خليهم يشربوا، خليهم يشربوا الماء. لا قلب لا قلب، اصبرنا ولا با اصبر كملوا هذه. خويا لك موندة كبير، اروح ابراهيم. هاي السلعة الله يبارك. يا ابراهيم واش غادو؟ ايوه خويا اروح. الله يبارك يا ربي. اروح اروح اروح. هذا الشيء هابط وتطلع. ايوه معايا. ايوه دور دور سلام. هذا وجبنا لها، وجبنا لها. نحي الحطاب، نحي الحطاب. كما قلنا لكم خاوتنا، كل يوم arrivage زكاره في اللي ما يحبوناش واللي يحبونا كاع مرحبا بهم. عندك ما عندكش مرحبا بك خويا. السلعة راهي هنايا ديك تبع ربي ان شاء الله من 7 78 وطلع خويا. سلعه على قانيه. امين. ها وري له اللي هبط. خير ربي الله يبارك. خير ربي هذا شحال هذا؟ نبيعو تاعهم. زوري لهم هذا، زوري لهم. هلا براك السلعة يلا. شحال شنو هذا؟ 8 ونص. 8 ونص. 8 ونص. قول والله 8 ونص. الله يبارك. هاولك مشتري صوروا عجبته السومه 8 ملايين ونص، اعطيني الرسامه. 8 ونص. 8 ونص اللي يحب حب واللي كره كره. باطل سومه، عيط ماما ما تعيط. خروف خويا. والله ما تلقاه بالسومه هذه، ونحلف لك ودور وين حبيت. 8 ونص، 8 ونص. هذا بالنسبة 14 ونص اخر كلمة. هذا يا 8 ملايين. قلت لك اصلا هادو هما الاولين تهلا فيهم. ماشي كاع ماشي. من جيتنا فوق؟ والله نسكن برج البحري العزيز. وانت d'origine من؟ تبسه. من تبسه، من البرج البحري لعندنا، ومرحبا بكاع خاوتنا. انا في باجرح، دير في ال GPS زافر طرابل خويا كيما كل عادة، نخلي لك GPS فوق الفيديو هذا، ومرحبا بكم كاع. يا اني نقول لك سلعه تهبط راهي تترشم، دوك تشوف بعينك راهي تترشم السلعة، تهبط منها تتبع منها، ماشي تجيني غدوه تقول لي وين راهي السلعة. ومرحبا بكم كاع خاوتنا، القصف كل يوم كاين قصف، ومرحبا بكم.